السلام عليكم، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنى تكونوا بخير وعلى خير ان شاء الله. اليوم بغيت نصايب معكم كريب بالدقيق ديال الشعير. ديجا الدقيق راني حمرته في المقله، غير في المقله على النار، ما درتوش في الفران. بالنسبه للمقادير اللي غادي نحتاجو في هذا الكريب، كل واحد يدير القياس اللي بغا. انا درت جهد ديال تقريبا 2 زلايف كبار ديال الدقيق ديال الشعير. احتاجيت كاس ديال الحليب، بيضة كاملة، وكاس صغير ديال زيت الزيتون. الخميرة ديال الحلويات درت فيها غير واحد شوية، ما كترتش اصلا، واحد ثلث ديال الساشي. شويه ديال الملحة والسكر. السكر دائما كيبقى على حسب كل واحد، على حسب الحلاوة وهذا. اولا غادي ناخدو، باش غادي نبدا في هاد الوصفة هادي. كندير البيضة، بيضة كاملة، الصفر والبيض. هنا ضفت واحد المعلقة ونص تقريبا ديال السكر، خاصة انا ما كتعجبنيش الحلاوة بزاف. واحد شوية ديال الملحة، واحد قبصة ديال الملح. هذاك الكويس صغيور ديال زيت الزيتون، تقريبا فيه شي 3 المعالق كبار ديال زيت الزيتون او زيت العود كما كنقولوا، زيت البلديه. غادي نضيف خميره الحلويات، جهد معلقه صغيره عامره. غادي نضيف دابا، غادي نحرك، نخلط بالخلاط الكهربائي واحد شويش، ولا ما كانش نخلطو غير بالخلاط اليدوي ماشي مشكل. يعني غير نخلطو العجينه هكا، داك الخليط وصافي. عاد نخلطو هذاك البيض وداك الزيت والسكر، ومن بعد عاد نبقاو نضيفو الدقيق. من خلطت بالخلاط، راني قطعت الفيديو شويه، راني خلطت بالخلاط ودابا كنضيف الدقيق. من بعد حيت الخلاط وبديت كنخلط غير بيديا بالطراب اليدوي. هنا راني جات ليا العجينه شويه كانت قاصحه. راكم عارفين بان الدقيق ديال الشعير كيشرب الماء. ضفت له واحد تقريبا نص كاس ديال الحليب. في الخليط راني درت كاس الحليب باش ما تغلطوش. راه كان الكاس ديال، درت الكاس الحليب والبيضه والسكر وديك المعلقه ديال الخميره وشويه ديال الملح وزيت الزيتون. صافي من كنشوف نحصل على الخليط مزيان، صافي بديت كنطيب في الكريب ديالي. كندير ديجا المقله على النار، كتكون ديجا سخونه. صافي كتبداو وحده بوحده حتى كتساليو الكريب ديالكم. ومن بعد غادي ندوزو باش نحضروا الكريمه ديال القشور ديال التشين والحامض. كندير هنا، درت هنا واحد 2 كيسان ديال الحليب، كاس ديال اتاي كما كتعرفوا، كيسان صغار ديال اتاي. درت 2 كيسان لان هاد لا دوز هادي درتها غير بالنسبه غير 2 ديال الناس، ما كانش ماشي شي زعما شي وصفه ديال، ماشي التحضير ديال عائلي، ولا غير 2 ديال لي بيرسون. صافي من غلى ليا داك الحليب، خديت كاسرونه اخرى فوق النار وصفيت هذاك الحليب اللي فيه القشور ديال الليمون. غادي نضيف ليه معلقه وشويه ديال السكر. داكشي باش قلت لكم السكر ما تكتروش، لان السكر في العجين والسكر في الكريمه غتجي حلوه. عندنا هنا حامضه محكوكه، غادي ندير تقريبا واحد معلقه صغيره عامره، جات لي في المعلقه الكبيره النص، ما عامراش المعلقه كبيره. صافي غادي نضيفها للحليب ونخليها كتغلي، كيسخن الحليب مع داك الحامض والسكر. وغادي نضيف معلقه ديال المايزينا كبيره. هنا مع التحريك دائما كما كتعرفوا، الكريمه ديال الحامض وهاد القشور ديال الليمون خصها تجي دغيا دغيا، تكون يدكم خفيفه في التحرك باش ما يعني تعطي لكم الوقت باش ديروها في الكريب. ما بين الكريب كديروا وحده وديروا كريمه وديروا. هنا راه كانت سخونه بزاف وبديت كنحرك فيها يعني كنطلقها مزيان وكنحاول باش ما تقسح لياش.
درت فيها غير معلقة 2 كيسان ديال الحليب ديال اتاي تقريبا يديروا راه داروا شي 6 ولا داروا لي 8 ديال لاكريب. المهم كان نحركها شويه هكا كتدفى شويه. صافي كناخذ لاكريب ديالي اللي ديجا محضرين. شتو لاكريب ديال الشعير كيجي سبحان الله كحل، كيجي بحال الشوكولا ماشي العادي بيض. صافي وكنبدا نحط هذيك الكريمه على لاكريب. بلا الكريمه تبغيو ديروا اي كريمه تقدروا ديروها بلا كريم باتيسير كتجي زوينه، بلا كريم باتيسير. لا كريم ديال التشين، العصير ديال الليمون والمايزينا والسكر كتجي رائعه. يعني نتوما ليكم بلا شوكولا بلا لي فروي بلا يعني الكريب العاديين اولا تزوقيه هكا بالشوكولاط اولا كل واحد كيدير واحد. صافي هنا كنستمر كريب وكريم كريب وكريم حتى كنسالي الكريب ديالي. او صافي كنحط اخر كريب بالفوق، كندير فوق منها لا كريم. كتدوزو هذيك الكريمه مع الجوانب وشويه في الوسط وصافي. شتو كي الكريمه يعني كتشد راسها دغيا وكدغيا كتقصح. الا درتوها شي شويه جاريه كديروها كتسيل مع الجناب، كتسيل وكتسيل وكتسيل كتجي زوينه. انا شي شويه راه بدات كتقصح لي، يعني كنت كنسربي باش درتها غير هكا ليا ولواحد يعني واحد الصديقه وصافي. درت هنا من الفوق داك شوكولا اون بلوي وصافي هكا زينتها وصافي. يعني وكديروها في الثلاجه كتبرد واحد شي شويه على ما كتشد راسها وصافي. كما شفتوا كتجي بداك الشوكولا الشوكولا من كانت شي شويه مازال سخونه. هذيك الكريمه ديال القشور ديال الليمون والحامض ولا كيدوب فيها هذاك الشوكولا، كيهبط شي سيايل هكا منها. بصراحه جات زوينه وجات بنينه. والمذاق ديال الشعير بالدقيق محمص، يعني كنت حمرته في المقله جا واحد المذاق بحال السلو بحال جا رائع. جربوه حتى في لي غاتو فاش كتبغيو ديروا شي كيك شي كيكه انكيل كيك كذلك حتى الكيك ولا شي غاتو وديروه بالدقيق محمر كيجي فن. هانتوما شفتوا كيفاش جات زوينه ويعني ولا كريب اسهل ما يكون، سهل من المسمن وسهل من البغرير اللي شي مرات اذا ما صدقش كيعصب. لي كريب ساهلين، تخلطي مزيان وديري النسمه اللي بغيتي، الفاني الكراميل الشوكولا السيترون لورانج يعني اللي بغيتي. وانتما لي كريب كما شفتوا حنا وجدناهم دغيا دغيا الواحد يبدل شويه وصافي. نتمنى ان الفيديو ديال هذا النهار نال الاعجاب ديالكم، وما تنساوش ديروا لي لايك وتشتركوا في القناه باش يوصلكم الجديد. نتمنى لكم امسيه سعيده ومع السلامه.